مع خولة الخلصي على IFM احلى راديو. صباح النور، مرحبا بكم من جديد معنا في le mag du week-end. مازلنا معكم حتى كشي نص نهار. جا بحذانا notre invité نزار شرقي. Bonjour نزار. Bonjour, bonjour. شنو احوالك يا نزار؟ الحمد لله، الحمد Alors, لله. نزار، انت l'organisateur de l'événement donc Fashion Cinéma Cérémonie في دورتها الخامسه، donc الناس الكل شافوا تصاور تبارك الله. Donc c'est un événement اللي يجمع بين الموضة والسينما، donc نرجعوا شويه. والاعلاميين المزيانين كيفكم اللي تجي وزاد تنوروني bien sûr. يعيشك يا نزار، c'est la moindre des choses. Donc voilà، فما dress code وتحكم علينا نلبسوا soirée وسينما و voilà. خلينا نعطيو، قال واحد تصويره مزيانه نتاع تونس، قال نوريو راهو في تونس مازالوا فما ناس يعني شيك ومحلاهم ومضخمين، ومش تونس اللي ديما يحكيوا عليها كلا نتاع عرفتها هو ارهاب او اقتصاد. فما partie لازمها تكون ديما ظاهره مزيانه، ديما صوره البلاد. اي justement، donc نزار، كيف جاتك الفكره؟ Donc خلينا نذكروا، donc هذه الدورة الخامسة وتبارك الله، يعني الحقيقة دوره نحب je te félicite نزار على خاطر ناجحة الدوره، c'était bien organisé، كل واحد فيهم بلاصتو، ال show محلاه، c'était bien animé، donc des défilés، c'était dynamique، يعني ما انا تعرف شنو يغيظني خوله؟ كي تقولوا الدورة ذي ناجحه، رغم اللي انت حضرت في الدورات القدم الكل. كل دوره تتحسن على الدورة اللي تتحسن قبل. وكلهم كانوا ناجحين. الكوفيد نسى شويه. اي oui، c'est vrai، انت الكوفيد عامين عملنا voilà، donc كانت تكون مش الخامسة يعني المرة ذي. كانت السابعه. Voilà، السابعه. Donc الكوفيد نسى شوية والدورات الاخرين كانوا خاطر نسينا الحفلات ونسينا اللمات ونسينا السهريات ونسينا الحكايات. Donc انا قال واحد j'ai fouillé dans vos garde-robes وخرجت الحاجة المزيانه وجبتكم تصور وحدي. يعيشك. Surtout بعد ال tapis rouge، en fait بعد ال tapis rouge عبدي il a besoin باش يشوف شوية عباد شيك. بالحق على ال tapis rouge تاع JCC. معناها هي خاطر هي في جامعه JCC بعد، voilà، بعد ما تفرجنا في خاطر بعد ما تفرجوا الناس، خاطر احنا باقي فصل الواحد من العباد العاديين، بعد ما تفرجوا في الحوايج ال JCC نرجع نقول لهم لا، هي الموضة شنو فيها شنو ما فيهاش. انت حسيت الفرق امنه؟ En tout cas ما فماش les faux pas في هذا ال fashion، في l'événement هذا ما فماش les fashion faux pas. اي FCC اسهل يعني، en tout cas باللي شفته انا، بلكش هو تصور نحى ال fashion. والله لا. اما y avait pas برشا fashion faux pas، معناها فما تحس l'élégance، تحس الريشه، تحس العباد، معناها فما خدمه، خاطر هي كي تمشي انت في événement فيها خدمه. المكياج مش مكياج عروسه كيما مكياج événement، مش كيما روبه عروسه كيما روبه événement. كيما قلت لك خوله، je suis très exigeant في الحكاية دي، يعني j'appelle même mes invités et j'insiste sur ça. صح ولا خوله؟ انا انا نحط لهم في l'invitation déjà ال dress code ونزيد j'insiste، خاطر فما عباد ساعات يقول لك مش كيما كلمتي، فما شكون ما يقراوش في تونس، مشكلتنا ما يقراوش. لا، وكي تبدا ماشي في خدمة ساعات تهاو في اخر النهار تقول لي عندي événement. و l'événement est bien installé، donc يعرفوا اللي العباد باش يجيو يعني لازم فما dress code à respecter. Donc نرجعوا للناس اللي تسمع فينا، سينما وموضه، donc كيفاش حبيتوا انت l'événement هذا à la base؟ À la base حبيتو تاع شنو؟ انا نتذكر فما عام ساق قلبت الدنيا، اللي هو اول عام، يعني ça fait او يعني 5 سنين، اكثر من 5 سنين التالي، صارت ال polémique على حوايج وعلى شبيه هذيك لابسه هكا، وبدينا ندخلوا عرفتك اللي في le faux red carpet. Donc تحكي على JCC؟ JCC bien sûr. Donc وقت شفتك الخوذه هذيك اللي صارت، قلت tiens، pourquoi je crée pas une plateforme اللي نعطي فرصة لل stylistes et les créateurs باش يقابلوا les stars هذوكم و les stars هذوك. خاطر توا برشا نلاحظ انا عباد مثلا comme moi je connais très bien qui sont forts ومعروفين في stylisme، تلقى le créateur يقول لك شكون هذاك؟ سامحني، كيفاش تسال شكون هذاك وانت يعني en principe لازم تكون ملمه، صحيح فنان ولا acteur ولا حاجه، اما لازم فما partie cinéma. شنو c'est la mode؟ La mode c'est cinéma، donc لازم تبدا ملم. Donc j'ai créé cette plateforme باش نحطهم en contact. Donc ما كريت انت déjà فما un échange de cartes visite يولي بعد السهريه هذيك، le styliste يولي يعرفوا الفنان هذاك مثلا par exemple ولا l'acteur et voilà. Donc ومنها حاجة محلاها زاد كيف كيف، شو on a perdu le côté chic. لاحظت قبل les JCC كانت vraiment حاجة واو، فهمت، مع كل احتراماتي للمنظمين الجدد، اما قبل كان vraiment يعني فما un after، فما c'est chic. اللي هو l'after مازال. هو après جا باش تحط كل حاجة في بلاصتها. قبل راهو ما كانوش الحوايج هما centre de l'événement. لا، استنى نرجعوا، يعني انت تحب تقول c'est vrai que الدورة زروق كانت تجي وتبارك الله ديما محليها، ما عادش تجي. هند صبري ما عادش تجي، فريال كراجا ما جاتش. بالله ظافر العابدين، العابدين اللي احنا نحبوه ونسكن العالم العربي الكل يحبوه. الناس الكل هذوما. يعني هذوما الكل عباد محلاهم، منورين البرا، عندهم ريشه، ils sont عمرهم ما يعملوا de faux pas، donc ناقصين كانوا يجيو ما عادش يجيو هذوما. وتلقاهم في مهرجانات اخرى. علاش؟ Bien sûr. C'est le manque de respect, c'est l'accueil الغلط، beaucoup de choses qui rentrent en jeu. Beaucoup de choses qui rentrent en jeu. Donc كان انت ولد بلادك ما يجيكش، فما بالك l'étranger. انا par exemple السنة مثلا عندي contact مع فنانة كبيرة معروفة par exemple بالكدا بالكدا، اللي غاضتني كلمة قالت هذه الاولى والاخرى. Ça fait très mal، فهمت شنو؟ توجع. توجع على الاخر. Mais après تو انا كي شفت تصور فكرت حتى انت y a eu لبسه polémique في l'événement تاعك. صار جو، وهي une seule personne. Donc justement قاعدين نعديو في التصاور. Voilà، ما يصيرش نجمو نحكيو. اللبسه donc voilà، donc voilà، هي التصويره اللي qui a fait polémique في l'événement تاعك، هي le masque نتاع مش le masque برك، لبسه osée معناها حق. والله c'est pas le masque كيما قالت، c'est pas le خاطر هذاك c'est tendance، فهمت؟ Le c'est tendance à l'étranger. Voilà، c'est très tendance على الاخر، و bon، c'est elle. الكل هي، bon، هي de toute façon مريم هي كي لبست هكا عارفه روحها اللي هي باش معناها هي c'est ça، هي عارفه روحها و elle assume. حاجة باهيه، elle assume bien que هكا تسمع فيا، عندي un message vocal، فهمت كيف؟ قالت لي red carpet، alors là j'ai ramené هكا deux robes magnifiques من دبي spécialement. بعد لفت منهم les robes، فهمت كيف؟ Donc عرفتها les robes مش باش يوصلوها كيما قالت هي، خليت بلاصتي، كي نحب نرجع نرجع بقوه. اي، حبت elle voulait marquer le C'est tout à fait elle. Voilà، donc justement امنا قاعدة تحكي على التصاور، تدخلوا على ال page تشوفوا التصاور تاع quelques invités تاع. Ça fait plaisir، يعني مريومه مثلا ما راهيش في des événements اخرين وتجيني spécialement، c'est très gentil de sa part و voilà. Donc y a beaucoup de photos تتفرجوا فيهم. Donc حبيت تجمع بين السينما، خاطر justement يصير في période نتاع ايام قرطاج السينمائيه، والموضه pour mettre en valeur les créateurs. C'est un cadeau pour mon pays، moi j'appelle ça. C'est un cadeau pour le pays. باش يعني انا déjà j'ai proposé، même حتى كان يسمعوا فيا جماعة JCC، j'ai proposé il y a des années، يعني راني قلت لهم je vous offre une soirée. بعد يعني بعد ال after، si tu veux، la soirée نتاع يعني j'offre une soirée اللي فيها vraiment يعني كيما نقولوها le côté culturel، ال mode، كل شيء يعني فيها. Ça serait bien، je pense، ان نجمع بين زوز les deux. هو ما كانش فما ممثلين. ما حبوش. شكون؟ فين هذا؟ في l'événement كان فما ممثلين. ما l'événement تاع نزار. شفت حمدي حده. حمدي حده لي c'est maître de cérémonie، هو ومروه العقربي، donc هما les maîtres de cérémonie. موجودة اللي هي ما مثلت زاده كيف كيف. والله شو نقول لك شو معناها est-ce que اختيار منك والا ما هكاك؟ تحب تعرف شكون استدعى يعني؟ اختيار. لا، استدعيت برشا عباد. ما استدعيت مثلا محمد علي النهدي، استدعيته، ما bon ما نجمش يجي. استدعيت زاد، والله شوف، اسمه دالي بن جمعه استدعيته، فهمت؟ انا استدعيت برشا. اي، استدعيت برشا عباد، ووجيهه زاد كيف كيف، حبيت نستدعاها كيف كيف يعني. ريم الرياحي استدعيتها زاد كيف كيف، نهارتها عندهم برشا راهو ما جاوش، ils avaient l'avant-première نتاعهم نهارتها. En fait voilà، effectivement انا بيدي وقتها قلت لهم راني لازمني نمشي نزار خاطر Donc نستدعي وكل. ويعني يعطيك الصحة نزار في حاجة في التنظيم بالحق، يعني c'était bien organisé، ما تعبناش. Les invitations جاونا على بكري، واحد ما يقعدش في اخر وقت هو مش عارف l'invitation، donc على بكري كلمتنا. شبيك تضحك؟ C'est important. نعرف على سو par rapport، عرفت؟ C'est important. انا ساعات يجوني des حطيت في comparaison اللي ضحكني اليوم، ال comparaison اللي تحدث فيها، رانا نحكيو على وزاره، organisme كامل، على برشا حاجات، راني انا عبدكم الفقير يعني. تعرف انت واحد اجتهاد مني. Les invitations انا ساعة كلمتني على بكري و j'avais l'invitation قبل بجمعه، يعني حاضره، عارفه شنو باش نلبس، وقتاش. غرام غرام. Donc ليه بالحق يعطيك الصحه، خاطر هذا كنا عارفين في برشا تعب، مجهود كبير plus وحدك. Donc en tout cas y a eu beaucoup de bons échos، الناس الكل اللي يخدموا معاك شكروك، les maîtres de cérémonie، منال زاد عمارة، منال، voilà، منال عمارة، donc beaucoup de personnes donc t'ont félicité، donc bravo نزار. عرفتك اللي يقول لهم محلاها، j'ai eu des félicitations قدام ال scène et les coulisses، et ça c'est très bien. اني فرحان بحاجة اللي j'ai su assurer mes coulisses. انت ريت يعني déjà ال défilé كي يخرج les 30 mannequins، تعرف شو راهم، تعرف قداش من styliste، تعرف قداش من habilleur، قداش من coiffeur. Vraiment نحييهم، les coulisses c'était vraiment on dirait j'avais deux salles، et salle قاعدين و salle خدمة لداخل يعني. Donc et j'arrive الحمد لله à gérer. Bravo، bravo زيد، برافو. قبل ما ننسى زيد الفؤاد محيرسي زيد، خاطر tu as mis زيد حطيت les عطيتو un espace les créateurs جدد، يعني les étudiants اللي مازالوا ما تخرجوش. هو ما تبارك الله فؤاد. صحيح c'est un grand nom، ما يستحقنيش، اما انا l'espace que j'ai créé هذاك c'était pour les jeunes اللي يقراو عنده، futurs talents اللي هما تبارك الله يعني ما كريت يعني ça m'a servi de décor et c'était un très beau décor، très joli. ولبستك زاده محلاها، donc نحيوه. اي زاده كيف كيف، voilà، لبسه زاده هو زاده كيف كيف، هو وجيجي. voilà، يعطيك الصحة، عملت هكا بوكي محلاه، برشا عباد محليهم، خرج تصويره حلوة هكا لامنا. اللي خرجت لبرا surtout حلوه. اي، خرجت لبرا حلوه، فما الاعلام البرا زاد حكي عليه. donc يعطيك الصحة نزار، مزيد من التالق ميرسي. les éditions الجايين. ان شاء الله. donc voilà، خليك le mot de la fin. والله نحب نشكر bien sûr، bon مش استنى استنى استنى، نتفاهم شكون باش تشكر. لا لا، باش نشكر العباد اللي عاونتني الكل، العباد اللي وقفت معايا، les sponsors sans citer. نشكر surtout toute personne qui a cru en moi، que ce soit حضر، que ce soit كان معايا، que ce soit وقف معايا. vraiment c'est des gens qui ont cru en moi و qui ont cru à la FCC. واليوم انا متاكد، فهمت، انت تعرف يا خوله، FCC ولا يعني un grand événement في تونس. اي، فك بلاصتو، c'est من les événements اللي بركة نحكيو على خمسه، الدورة الخامسه. ان شاء الله كما قلت مزيد من التالق نزار الشرقي، يعطيك الصحه. donc كنا نحكيو على l'événement FCC. FCC، Fashion Cinéma Cérémonie. voilà، merci نزار. احنا مازلنا معاكم حتى شي نص نهار، donc بعد شوي نتعرفوا على مركز جديده، نحكيو كوجينا، نحكيو رياضه، باش نمشيو لقطر يا جماعه. ça y est، donc فاصل، مش فاصل، توا عاد الاخبار ونرجعوا لكم.